تحت نظرة القمر الباردة، يصبح المنحدر مسرحاً لعمل لا يمكن تصوره. يسقط الرضيع، وتبتلع صرخاته اتساع الليل. رجل يقف بلا حراك، شاهد صامت على الفعل المروع. قط برتقالي يراقب من بعيد، وعيناه مفتوحتان على اتساعها برعب بدائي، تجسد جوهر الرعب الذي لا يوصف. في الغابة الكثيفة، يركض قط برتقالي يائساً وراء طفل يتدحرج. القط المخلص، غير منزعج، يعود إلى العش، ويستعيد الطفل المتبقي بلطف. بعناية فائقة، تحمل القطة الطفل نحو الوعد المشرق لمستشفى بعيد. يدخل القط غرفة العلاج، حيث يعتني الطبيب بالفعل بطفل، وهو وصي صامت يصل في الوقت المناسب. في غرفة المستشفى الهادئة، يرقد طفل بسلام، مرتبط بالحياة بواسطة خط وريدي هش. يمشي القط بثقة عبر ممر المستشفى المعقم، وهو الآن يرتدي قميصاً أبيض ناصعاً وسروالاً داكناً، وهو طبيب مصغر. طبيب يتبع عن كثب، في يده مخطط المريض، وهو مراقب صامت للأمر الاستثنائي. الطفل النابض بالحياة والضاحك الآن يمد يده إلى منقذه القط، رابطة لا تنكسر. ينحني القط الكبير برشاقة ويداعب الطفل، وهو وعد ضمني بالولاء الأبدي.